يقول لنا بما اننا بنتكلم عن المباريات اللي حصلت النهارده، رايكم في الهزيمه الرابعه مش عارف ولا الخامسه حاجه كده على التوالي لنادي، الرابعه على التوالي والخامسه في الدوري لنادي الزمالك. ايه اللي بيحصل في نادي الزمالك؟ رايكم من هو السبب الرئيسي في ان يخرج نادي الزمالك بهذا الشكل؟ من وجهه نظري وانا لسه هتكلم على هذه المباراه، دايما في الاوقات اللي زي دي في الانديه الكبيره انا بحمل اللاعبين، ولا بحمل مجلس اداره ولا بحمل جهاز فني ولا اي حد خالص. تخيلوا حضراتكم لما يكون في نادي الزمالك 2 من كباتن نادي الزمالك لسه خارجين من 3-4 ايام وبيقولوا على مديرهم الفني السابق ان هو السبب الرئيسي، حتى لو هو السبب. على فكره انا واحد من الناس اللي بيختلفوا تماما مع الكابتن محمد حلمي فنيا جوه الملعب، ولكن ان يخرج 2 لعيبه او كباتن الفريق ويقولوا ويتكلموا بهذا الشكل المقزز على مديرهم الفني السابق، اعتقد ان ده يستحق عقاب، واعتقد ان ده عقاب اللي حصل. ثانيا، هو ده شكل نادي الزمالك؟ ال11 اللي بيلعبوا دول وال3-4 اللي قاعدين بره ولا ال7 اللي قاعدين بره، هو ده شكل نادي الزمالك؟ الناس كلها تقول لي ايه احسن لعيبه؟ احسن لعيبه فين؟ مين دول احسن لعيبه؟ احسن لعيبه على الورق يعني؟ احسن لعيبه بالكلام؟ احسن لعيبه بان انا اطلع اقطع في المدير الفني بتاعي؟ هم دول احسن لعيبه؟ انا كنت بقول ان دول احسن لعيبه، انا شخصيا كاسلام كنت بقول ان دول احسن لعيبه في الدوري او خلال الفتره اللي فاتت، لان بالفعل هم لعيبه كويسين فنيا جوه الملعب فنيا، لكن دلوقتي ولا بنشوف فنيا ولا اخلاقيا ولا سلوكيا ولا اي شيء خالص. مفيش اي حاجه خالص في نادي الزمالك. مفيش اي حاجه خالص في نادي الزمالك. لاعب بلا روح، بلا التزام فني جوه الملعب والتزام اخلاقي خارج الملعب، اعتقد ان هذا اللاعب يساوي 0. ال11 لعيب اللي بيلعبوا او مجموعه اللعيبه اللي في نادي الزمالك كلهم اصدقائي وكلهم حبايبي وهيزعلوا مني انا عارف، ولكن انا دايما في مثل هذا التوقيت بحمل اللاعبين السبب الرئيسي فيما يحدث. لان في حاجه اسمها تيشيرت انا بلبسه اسمه تيشيرت نادي الزمالك او تيشيرت النادي الاهلي، ولا يهمني بقى مدرب ولا يهمني رئيس نادي ولا يهمني مجلس اداره نادي ولا يهمني الكلام ده كله ولا يهمني ايه اللي بيحصل حواليا، يهمني حاجه واحده بس، اسم التيشيرت اللي انا لابسه. لكن دي لعيبه للاسف الشديد محتاجه اعاده نظر. انا بحاول دايما ان انا اختار الفاظي. اللعيبه دي محتاجه اعاده نظر، محتاجه ان هي تعرف ان نادي الزمالك ده نادي كبير، نادي يستحق ان انا اموت نفسي جوه الملعب علشان اخد 3 نقط. يا راجل ده مفيش واحد يعني في ال11 اللي كانوا بيلعبوا النهارده ولا ال14 اللي نزلوا ما تحسش كده ان في واحد عنده الحميه بس ان انا اطلع امسك التليفون، واقول اصل محمد حلمي بقاله 1.5 شهر ما بيدربناش. بقول لك ايه، ده وانا تخين كده وبقالي 4 سنين مبطل كوره هروح العب احسن من ناس كتيره موجوده. والله العظيم 3 عيب اللي بيحصل في نادي الزمالك ده، عيب. هتقولوا لي انت اهلاوي محروق ليه؟ هقول لكم انا محروق لان نادي الزمالك يستحق افضل من كده. نادي الزمالك يستحق لعيبه تموت نفسها. نادي الزمالك يستحق لان جمهوره تعبان بقاله كتير. فرحوا شويه الفتره اللي فاتت، ولكن انا زي ما بقول لحضراتكم انا واحد من الناس اللي دائما ما احمل اللاعبين السبب الرئيسي فيما يحدث، خصوصا في مثل هذه الازمات. يا راجل لموا نفسكم كده. انا هقول لكم طيب وصفه وحاولوا تعملوها. لموا نفسكم كده واقعدوا اتكلموا وطلعوا كل اللي جواكم. كل واحد فيكم من اللي موجودين من ال30 ولا ال25 لعيب اللي موجودين يطلع كل اللي جواه. لكن انتوا للاسف الشديد ما تستحقوش تيشيرت نادي الزمالك، او معظمكم لا يستحق تيشيرت نادي الزمالك. لان ان يظهر نادي الزمالك بهذا الشكل وبهذا المستوى زيه زي اقول لكم يعني، انا بس عشان الناس ما تقولكش اصل ايه، اصل ده انت اهلاوي ومش عارف ايه والكلام اللي الناس بتقوله ده. لا، انا اهلاوي طبعا واتشرف ان انا اهلاوي، ولكن في نفس الوقت لما اشوف نادي الزمالك بهذا الشكل وبهذا المنظر لازم ابقى زعلان ولازم ابقى حزين. الاهلاويه يعني اللي لعبوا كوره بتلاقيهم
بيبقوا عندهم حزن شديد ان هم يلاقوا نادي الزمالك بهذا الشكل. هيؤثر على مستوى النادي الاهلي، وهيؤثر على مستوى الدوري، وهيؤثر على شكل الدوري العام. الحمد لله ان في فريق زي المقصه طالع اهو بينافس، يعني بيقرب من النادي الاهلي شويه عشان يخلي شكل الدوري العام شكله جيد. لكن ان يظهر نادي الزمالك بهذا المستوى بهذا الشكل حاجه صعبه جدا جدا جدا. الله يكون في عون جمهور نادي الزمالك، الله يكون في عون جمهور نادي الزمالك. نتمنى خلال الفتره اللي جايه ان تعود الروح والدم الاحمر اللي موجود ده يرجع للاعيبه نادي الزمالك. مين من القاهره مدينه نصر؟ اتفضل يا شادي. الو، مساء الخير. مساء النور يا فندم. بحب اسلم على حضرتك كابتن اسلام، اهلا بيك. اخواتنا المسيحيين كلهم يا رب. اهلا وسهلا، اهلا، بقاء لله. اتفضل يا فندم. انا كنت بس عايز اتكلم عن موضوع نادي الزمالك. نعم. انا زملكاوي متضايق جدا. وطبيعي جدا ان واحد من الجمهور، بس انا حاسس ان الفريق عليه لود نفسي من الاداره. تمام. القصه كلها مش تغيير مدربين ولا قصه عليه لود نفسي من الاداره. من الاداره. نعم، من الاداره هم. ولكن عارف يا شادي، يعني يمكن الواحد برضه عشان لعب شويه فبقول لك هذا الكلام، ان اللعيبه الكبار او اللعيبه اللي بتلعب في الفرقه الاساسيين اللي بيلعبوا دايما بشكل مستمر بيبقى عليهم عامل كبير جدا جدا في مثل هذا التوقيت. ليه؟ انا بلعب باسم نادي الزمالك، في الاخر الاداره دي هتروح وتيجي، والاداره اللي غيرها هتروح وتيجي، واللعيبه هم اللي موجودين، ولكن يظل دائما اسم نادي الزمالك هو اللي طول عمره هيفضل موجود. فعشان كده بقول لك اللي بيلبس التيشيرت المفروض يحافظ على اسم نادي الزمالك. انت حضرتك بتتكلم يا كابتن مظبوط وواقعي جدا. نعم. لكن في ضغوطات انا بحس النهارده اما الناس بتتفرج عليهم من الاداره في الاستاد النهارده قاعدين مستنيين اول ما جه جول النادي النهارده الاول في الزمالك. نعم. اللعيبه النهارده مشتته جدا، مش مع الكوره، اللعيبه النهارده مع الاداره. هيعملوا ايه بعد الماتش؟ ايوه بس ده غلطهم برضو ما هو ده غلطهم برضو يا شادي. تقف مش عارف ايه، محتاجين يعزلوا نفسهم شويه عن الكوره. تمام. عايز تقول حاجه ثانيه؟ متشكر جدا يا كابتن. اشكرك يا شادي على وجودك معانا. استاذ عبد الفتاح، اخبارك ايه؟ الو يا استاذ عبد الفتاح. طيب هنكلمنا مره ثانيه يا استاذ عبد الفتاح. زي ما قلت لحضراتكم، هزيمه رابعه للزمالك في اول ظهور لإناسيو. طبعا إناسيو ما حدش يقدر يتكلم، يعني ما حدش يقدر يفتح بقه على إناسيو، لان اذا كان كوليبالي لما الناس بتسال كوليبالي قلت لهم يا جماعه لسه 6-7 ماتشات كمان، يعني حتى بعد ماتش بتروجيت والهدف اللي احرزه، انا من وجهه نظري ان دايما التقييم ما بيبقاش غير 6-7 ماتشات لما نشوف الانسجام وصل مع الفرقه ازاي. خلينا ناخد الاستاذ صلاح من بلبيس. اتفضل يا استاذ صلاح. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. اهلا بيك يا فندم. ازيك يا كابتن اسلام؟ اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. انا بعزي اخواتنا المسيحيين في الحادث الاليم اللي حصل ده يا كابتن اسلام. كل المصريين، بنعزي كل المصريين يا فندم. بالظبط يا كابتن. نعم. وانا بحيي حضرتك، وانت انسان محترم بجد والله يا كابتن اسلام. كتر خيرك، ربنا يخليك يا فندم. والله يا كابتن اسلام، يعني البرنامج بتاعك ده بستناه والله يا كابتن، لان انت راجل محترم، وبرنامجك بتاع حضرتك برنامج اشكرك يا فندم. رايك في اداء الزمالك، ولا انت اهلاوي ولا؟ لا انا اهلاوي، بس عايز اتكلم في نقطتين يا كابتن اسلام سريعا. اتفضل. انا بحييك على كلامك بالنسبه لابراهيم صلاح وشيكابالا. نعم. حضرتك ما فيش حد يتكلم في الموضوع دوت يعني غير حضرتك يعني. نعم. فما ينفعش يا كابتن اسلام زي حضرتك قلت كده ان اتنين لعيبه يطلعوا يتكلموا على مدرب ومدرب محترم. لا طبعا، لا يصح، لا يصح يا كابتن. انت عارف ان المدير الفني الجديد إناسيو لما سمع الكلام ده زعل. نعم. وبعاتب على الاداره بتاعت الزمالك يا كابتن اسلام. نعم. ازاي حضرتك يسمحوا للاثنين لعيبه زي كده يتكلموا على مدرب ابن نادي الزمالك؟ والله انا طالبت المستشار مرتضى، اشكرك يا استاذ صلاح على وجودك معانا، طالبت المستشار مرتضى ومجلس الاداره بان يتم توقيع عقوبه ماليه، لان انا شخصيا مش مع عقوبه الايقاف، لان ده المفروض ان هو لعيب محترف. احمد من المنيا. اتفضل يا احمد. ازيك يا كابتن اسلام؟ اهلا بيك يا فندم. اهلا وسهلا يا كابتن. حرام والله اللي بيحصل في نادي الزمالك ده يا كابتن. طبعا حرام طبعا. 4 ماتشات لعيبه حرام كل جنيه بياخدوه، ودول المفروض النجوم، ودول المفروض اللي بيشيلوا مصر في منتخب مصر. نعم. حرام عليهم كل جنيه بياخدوه، كل شهره بياخدوها باسم نادي الزمالك.
نعم. لا مش عارفين عيب اداره، ولا عارفين عيب لعيبه، ولا عارفين عيب شيكابالا، ولا عيب ابراهيم صلاح، ولا عيب كابتن محمد حلمي. مش عارفين عيب مين، لكن في الاخر احنا اللي بنشيل، وهم اللي بياخدوا فلوس، وهم اللي بيتشهروا، وهم اللي ياخدوا تيشيرت نادي الزمالك الكبير. حرام يا كابتن اللي بيحصل ده والله العظيم. طبعا انا مع حضرتك وهل يعني انا قلت ان مثلا او وجهه نظري ان انا بقى احمل الجزء الاكبر للاعبين، حضرتك مع هذا الكلام ولا لا؟ انا اللعيبه، الاداره، بس اكيد اللعيبه هي اللي عليها العامل الاكبر، ان النادي الاهلي كتير جدا كان مش في حالته. نعم. خد افريقيا مع جوزيه، مع كابتن محمد يوسف، مع حسام البدري.